خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذه الحلقه هذه غادي نشوفوا حدة الصراع بين المغرب والجزائر. كما تعلمون راه كاين واحد الصراع كبير بين البلدين، وكنشوفوا دائما راه الصراع كاين في الدبلوماسيه، كاين في كيسميتو في التكنولوجيا، كاين في القوه العسكريه. المهم صراع كاين دائما بين المغرب والجزائر. اي حاجه خوتي كنجبروا المغرب دارها كنجبروا اما الجزائر كتجي تنافسه، واما كتجيه بالمعارضه. اخيرا سياسيا شفنا بان المغرب جبر الحل لعند خوتنا الليبيين في اتفاقيه صخيرات. وهاد اتفاقيه صخيرات راهم دايرينها كدستور عندهم في ليبيا، وما بغيناش حنا الليبيين يتحاربوا بيناتهم وشي يقتل شي. جات الحكومه الجزائريه، حيت كنقصد دائما الحكومه الجزائريه، جات بغات تحطم هاد الاتفاقيات ديال الصخيرات، وهضرنا عليهم في بزاف ديال الحلقات. درت مؤتمر برلين، درت عاوتاني مؤتمر ديال الجزائر العاصمه. المهم غير باش تنخل المغرب، باش تعزل المغرب، باش ما يشاركش وباش تحطم هاد الاتفاقيات ديال الصخيرات، ويكون الاتفاقيه يكون عندها، ما يكونش المغرب هو اللي عنده الشنعه ديال راه جبر الحل عند ليبيا، كنجبروا الجزائر هي اللي زعما بغات هي اللي يكون عندها الحل. كذلك وكتقترح دائما الارض ديالها باش دير كاع جميع المؤتمرات. حتى بغاو دابا تركيا ولا مع روسيا يتفاهموا، كتقول لهم اجيو عندي تفاهموا عندي باش يخرج شي مؤتمر من الجزائر ولا شي اتفاقيات من الجزائر. كذلك كنشوفوا عاوتاني الصراع دبلوماسي. في اي قرار كنجبروا المغرب بغا يهزوه في الاتحاد الافريقي، كنجبروا دائما المعارضه ديال الدبلوماسيه ديال الجزائر. وكذلك في الامم المتحده على الملف ديال الصحراء المغربيه، كنجبروا دائما الجزائر كتجي كتحاربنا بقوه تما، لا في الامم المتحده لا في الاتحاد الافريقي. وهذا الشيء راه معروف على الجميع. دائما المعارضه ديال الجزائر ضد المغرب في هاد الشيء هذا. تقول انت الصحراء راهي ديالهم، حنا اللي دينها ليهم. هما كيقول لك حنا ما عندنا غرض بهاد الصحراء، حنا كنعاونوا واحد الشعب باش يدير تقرير المصير ديالو وكذا وكذا وكذا. المهم عطيو بعدا تقرير المصير ديال الناس اللي كيديروا الحراك، بعدا نتوما بنكجو، وعطيو الحريه لعند الجزائريين الاحرار. وما كنهضرش على داك الشياته اللي كيساندوا الحكومه، هذوك راهم بحالهم بحال الحكومه كي قلتها زبل زبل. نزيدوا اخوتي، كذلك كنشوفوا واحد الصراع في كاع داك الثقافه، لا في الصناعه لا في الثقافه المغربيه. كنشوفوا بان القفطان المغربي كيقول لك القفطان ديالهم حنا اللي سرقناه ليهم. كنشوفوا كذلك في الكوزينه ديال المغرب كيقول لك الكسكسو ديالهم حنا اللي سرقناه ليهم. كنشوفوا كذلك في التاريخ ولا في الاثارات، كنجبروهم كيديو لنا الاثارات ديالنا ويستعملوهم في المعارض. كيقول لك راه التاريخ ديالهم وما ديالهم. كيقول لك دابا حتى السميه ديال المغرب راه حنا مشفرينها، حنا مراكش ماشي المغرب. باش تشوفوا الكلاخ كي داير، راه حنا عندنا التاريخ ديال 13 القرن، وهذه هي العقده اللي باقيه عندكم، حيت نتوما دوله مصنوعه ما عندكمش حتى 60 سنه ملي تخلقتوا. وهذا الشيء هو اللي ضركم في جنابكم، في جنابكم، سمحوا لي. كذلك كنشوفوا واحد الصراع ديني في الدين. كنجبروهم كيديروا لنا واحد الصراع كذلك لا في اوروبا، كنجبروهم كيجريو باش يكونوا يتحكموا في جميع المؤسسات ديال الدين. مثلا في اوروبا راه حنا شفناهم في فرنسا داكشي اللي كيديروا وكيحاربوا المغرب، وكيخصهم هما يتحكموا في داكشي ديال القضيه الدينيه الاسلاميه في اوروبا مثلا. وشفناهم كذلك دخلوا حتى في القضيه الدينيه الاسلاميه، في الدين الاسلامي في سبته ومليليه، باش هما اللي يتحكموا في المساجد اللي تما، باش يبقاو كيديروا يخطبوا لجهتهم هما، باش يبقاو داك الناس اللي تما يبقاو جارين عند الجزائر وكذا وكذا. المهم شفنا بان المغرب بنى مسجد الحسن الثاني رحمه الله. المسجد عظيم، هو اكبر مسجد بعد الحرمين، وكيخصهم هما ينافسونا وبغاو يديروا مسجد بوتفليقه اللي كانوا باغيين يسميوه مسجد بوتفليقه، اللي هو مسجد الجزائر. من بعد داكشي باش يكونوا هما اللي عندهم اكبر مسجد مور الحرمين، باش ما يبقاش المغرب هو اللي شاد ديك الشنعه هذيك. كذلك كنشوفوا اخوتي دابا بغاو يديروا لنا التنافس في القضيه ديال الفوسفات. القضيه ديال الفوسفات راه المغرب معروف بالفوسفات ديالو، معروف بالجوده الفوسفات ديالو،
وعندنا كليان وعندنا اكبر احتياط عالمي في هذه القضيه ديال الفوسفات. بغاو يوليو يعيشوا واحد المشروع ديال الفوسفات الجزائري، وبغاو يديروا لنا منافسه. مشاو شافوا واحد الكليان ديالنا اللي هو الارجنتين، مشاو عند الارجنتين قالوا ليه اجي حنا نبيع لكم الفوسفات. الارجنتين قالت لهم سيروا تلعبوا، انا ما غاديش نحطم واحد الاتفاقيه والمغرب راه الصديق ديالي منذ زمان وكذا وكذا، وانتم جايين والفوسفات ديالكم ما عنده لا جوده، ما عندكم لا خبره في داك الشيء لا والو. المغرب راه عنده خبره وجوده وكيعرف يتعامل مع الناس، يلاه بعدو. وشفنا كذلك يحركوا الكراكيز ديالهم ديال البوليزاريو وجميع الجمعيات والمؤسسات اللي تابعين للبوليزاريو باش ما يخليوش المغرب يبيع الفوسفات ديالو اللي خارج من الصحراء المغربيه. احنا شفنا القضيه في نيوزيلندا، شفنا شدوا لنا واحد البابور في جنوب افريقيا اصحابهم وشفنا كذلك في البنما، وشفنا بزاف شفناهم عاوتاني في نرويجيا، شفنا عاوتاني في كيمشيو كيدعيو في المحكمات بحال دابا الشركه ديال كونتينونتال ديال الالمان اللي كتشري من عندنا الفوسفات، وبزاف ديال الشركات. واخيرا كذلك حتى في الفارينه ديال الحوت ماشيين باغيين يدعيو تركيا، حيت كتشري الفارينه ديال الحوت من الحوت اللي كيتصيد في المياه ديال الاقاليم الجنوبيه ديال المغرب اللي هي الصحراء المغربيه. شفنا كذلك اخوتي حنا المغرب هز واحد القرار ودار قوانين في شهر 3 في مواد مارس على ترسيم الحدود البحريه المغربيه، ودخلنا فيهم كذلك البحر ديال الاقاليم الجنوبيه ديال المغرب. وهما يلا حنا درنا هادشي، ما كملتش السيمانه مشاو حتى هما هزوا داك القرار وبغاو حتى هما يرسموا الحدود البحريه ديالهم. اي حاجه كيديرها المغرب كنجبروهم حتى هما كيجيو كيديروها. كذلك كنشوفوا السباق في القوه العسكريه. السباق في القوة العسكرية هذا راه دائما بين المغرب والجزائر منذ زمان، حيث هما كانت عندهم البحبوحة ديال البترول والغاز، كيقولوا حنا نشريو السلاح باش المغرب يبقى يتسلح. واحد الوقت راه كاع فلوسه غادي يحطهم في السلاح وهو ما عندوش المدخول، وواحد الوقت راه غادي يجوع الشعب ديالو باش الشعب يطور ونحطموا المغرب ونقسموه كي بغينا ونتحكموا فيه كي بغينا. ولكن المغاربه متحدين مور جلاله الملك نصره الله محمد السادس، وهذا الشيء ما عمرو ما يكون. نتوما اللي غادي تقسموا ان شاء الله داكشي اللي كتبغيو لينا، داك الحفار اللي كتحفروا لينا نتوما اللي كطيحوا فيهم. مشاو كذلك شافونا درنا واحد الصفقه مع امريكان وشرينا اقوى مروحيات ديال الحرب في العالم اللي هي لاباتش ا 64 او، اللي اقوى مروحيه ديال الحرب في العالم. وهي هاد لا فيرسيون هاد الموديل او هو اللي عنده لوبسيون اكبر اوبسيون، عنده احسن رادار، احسن سلاح، احسن كذا. المهم اقوى مروحيه غادي احنا شرينا دابا 24 وغادي نزيدوا 12 ان شاء الله. مشاو هما في نفس الوقت مشاو غير سمعوا هذه الصفقه هذه غادي دار، مشاو داروا التجديد لعند 42 مروحيه ديال روسيا داك الايمي 171 اس اش اللي هي كتصلح عند نقل الجنود. مشاو داروا لها اسلحه باش تولي طياره كذلك، فمروحيه ديال الهجوم باش زعما ضد الدبابات المغربيه. وكذلك مشاو بغاو يوليو يعيشوا واحد المشروع مع الشركه ديال ايطاليا ليوناردو. بغاو يصنعوا هاد الكوبتير هذا في واحد المصنع ديال حدا مدينه ستيف في الجزائر، اللي هادي 4 سنين وهاد الصناعه ديال هاد المروحيه واقفه، وبغاو يوليو يعيشوه غير باش زعما يقولوا للمغرب حنا كنصنعوا انت كتشري، حنا كنصنعوا درتي المروحيه حتى حنا غادي نديروا. المهم ولكن هاد المروحيه اللي غادي يصنعوا ليوناردو دبليو 169 سمحوا لي، هي مروحيه ديال نقل الجنود كذلك، ولكن زادوا فيها اسلحه تولي اسلحه ضد الدبابات المغربيه، حتى حنا عارفين بان المغرب راه شرا اكثر من 200 دبابه ابغامس الامريكيه. كذلك شفنا المغرب دار وهضرنا عليها وتكلمنا عليها، بغى يدير قاعده عسكريه في حدا مدينه جراده. مشاو في الاول قالوا لنا غادي يديروا وحده مقابله مع ديك القاعده العسكريه، راهم كيموتوا بالخوف وكان ما كانوش خايفين ما يديروهاش. ودابا بغاو يديروا جوج ديال القاعدات عسكريه باش تشوفوا نتوما الكلاخ فين ماشي، والخسران ديال الفلوس، ديال الشعب الجزائري اللي هو كيعاني، اللي ما جبر لا سميده لا حليب لا بطاطا، الصف في كل شيء هادشي.
مو القضيه ديال بزاف د الحوايج راه راه ما عندهمش مشكله مشكله. نزيدو اخوتي، المغرب راه معروف في القضيه ديال صنع الطاقه المتجدده، وعنده واحد الخبره وعنده واحد التقدم كبير في افريقيا وعالميا، وعندنا واحد النظره في المستقبل. حنا ملي كنديروا شي حاجه كيكون عندنا واحد النظره في المستقبل. الحكومه المغربيه كتقول حنا في 2040 خصنا تكون عندنا 52% ديال الطاقه المستهلكه في المملكه المغربيه تكون من الطاقه المتجدده، ودرنا نور ورزازات ونور ميدلت، المهم بزاف ديال المشاريع ديال هادشي ديال الطاقه المتجدده. ورحنا بدينا من زمان من عهد الحسن الثاني رحمه الله، من كنا كنبنيو السدود، حيت السد كينفعنا في الفلاحه كيجمع الماء، وكذلك من كنطلقوا الماء كنصنعوا به الطاقه المتجدده اللي هي نقيه بدون تلوث ديال الهواء ديالنا، باش كنتنفسوا واحد الهواء زوين ونقي والبيئه كتبقى نقيه عندنا. مشاو هما كذلك مشاو بغاو يحيوا واحد المشروع اللي قديم ديال ديزرتيك مع الالمان، ومشاو بغاو يسنيو معاهم وكذا، ولكن داك المشروع هذاك خصو الفلوس، خصو الملاير، البحبوحه تقاضات، الفلوس ما بقاوش. واش غادي يندار هذا المشروع ولا ما يندارش الله اعلم، وانا كنظن راه ما غاديش يندار هذا الشيء، راه غير باش كلشي هذا الشيء هذا غير باش يحبسوا الحراك، باش كيقولوا لعند مالين الحراك احنا كنخدموا، احنا دابا جينا الحكومه ديال حاشاكم راهي خدامه، احنا غادي نديروا الطاقه احسن من المغرب، غنديروا الفوسفات، غادي نديو المارشيات ديال المغرب، غادي نديروا كذا. شفنا كذلك باش تشوفوا النقل كي داير، بغاو يديروا مجلس وطني ديال الطاقه اللي ما كانش عندهم اصلا في الاول. علاش؟ باش ينقلوا على المجلس الوطني ديال الطاقه المغربيه اللي هو الماسين، حيت المغرب من دار هذا المجلس هذا. دابا هذا المجلس ماسين معروف عالميا، هو اللي كيمشي كيسني داك الصفقات بين البلدين في القضيه ديال الطاقه. الماسين هو اللي كيدرس جميع المشاريع وكذا وكذا. بغاو يديروا داك الشيء هذاك، باش تشوفوا النقل كي داير في اي حاجه. كخصهم الا دار شي حاجه المغرب، اللي دار المغرب كخصهم يديروا بحالنا، وفي التاريخ يقول لك حنا اللي كنقلوا عليهم. هذا هو الكلاخ الكبير. كذلك اخوتي بغاو يديروا لنا المنافسه في القضيه ديال الفلاحه بغاو يديروا المنافسه، قال لك بغاو يديروا حتى هما يوليو ينتجوا، كخصهم يبقاو ينتجوا الفلاحه ديالهم وكذا وكذا مزيان. ولكن بوخروبه بنا لكم السدود كي بناهم الحسن الثاني، اللي كان كيضحك على الحسن الثاني كيقول له انت من انت تصنع مطيشه انا غادي نصنع لك البواطه اللي ديرها فيها، زعما حنا غادي نمشيو في الصناعه الثقيله ديال الحديد وكذا وكذا، انت غادي تكون غير فلاح كدير مطيشه. كنتو كتضحكوا علينا حيت حنا فلاحه وكذا وكذا. حنا ولات عندنا خبره في الفلاحه، والفلاحه ماشي غير يجي وزرع وغادي تنبت لك ديك بطاطا ولا كذا كديروها نتوما، لا. دابا الفلاحه فيها التقنيات، فيها كيسميتو كيخص تعرف كيفاش تسقيها. كاين السيستم غوتا غوت، كاين بزاف ديال ليدروبونيك، كاين بزاف ديال لي سيستم. كذلك دابا كيسميتو كاع الفواكه ولا الخضر داكشي كيكبروا تحت الباش، وهذاك راه عنده التقنيه ديالو بالسيستم ديالو، وراه كاين دراسه عليه، كاين مهندسين في هادشي ديال الفلاحه. حنا كنعايروا التراب، كنشوفوا شنو غادي ينفع في ديك الارض هذيك، شنو اللي غادي ينبت، شنو اللي ما غاديش ينبت، شنو هو لونغري اللي غادي دير فيه كذا كذا. حنا عندنا خبره في لونغلي في لونغري، وعندنا خبره كذلك في الفلاحه، راه ماشي غير يجي ودير. وكذلك حنا المغرب راه دار المغرب الاخضر. واش دابا هذاك حاشاكم دار لكم شي الجزائر الخضراء؟ ما شفناش شي مشروع بحال هذاك اللي غادي تعطيو لعند الناس باش يخدموا، تعطيهم الاراضي وتعطيهم باش يخدموا، باش يحفروا البيار، باش يديروا الاسمده، تعطيهم المهندسين اللي يجيو يعيروا لهم التراب ديالهم وكذا وكذا. هادشي والو، غير الهضره، غير بلا بلا، وما غادي تكون حتى شي حاجه. كذلك اخوتي كي قلنا السدود ما عندكمش، حنا الله يرحم الحسن الثاني السدود نافعينا لا في الطاقه ولا في المياه، ورحنا مازالين من اول دوله في افريقيا اللي كتبني السدود، واكبر اكثر عدد ديال السدود سنويا، ومازال ما حابش. كل عام عندنا 50 ولا 60 سد اللي كيتبنى صغيرا او كبيرا، ومازال ما كملناش. ان شاء الله رحنا مازالين كنزيدوا في هذا الشيء، باش المهم الماء يكون عندنا دائما، لا للفلاحه لا للشرب. فهمتوني؟ هذا هو الفرق بيناتنا. وما كنبكيوش حنا ماشي بحال داك الفلاحه ديالكم اللي عندكم واحد السد صغير في الحداده مع وجده، وجايين كيقولوا داك السد عمار وراه المياه كتمشي لعند المغرب، او خصكم تكبروا في السد وكذا وكذا. زعما
وراه هذاك الماء راه رزق من الله، هذاك ربي اللي بغى يعطيك الماء، وإلا واخا تكبر السد باش تبلع على المغرب، إلا ربي كان داير داك الرزق يمشي لعند المغرب، إما السد غادي يتحطم والماء يمشي للمغرب، ولا ربي غادي ينشف لكم داك العين اللي كتعمر داك السد، حيت الماء كيكون رزق، وربي اللي كيعطيك الرزق. ملي كتجبر الماء كتقول بسم الله، ملي كتحفر البير كاع الناس اللي كيحفروا البير ويجبروا الماء كيسميو الله، حيت هذاك رزق، رزق ربي يعطيك ولا ما يعطيكش، حيت بالماء وجعلنا كل شيء حي بالماء. هادي باش تكون على بالكم. كذلك مشاو يوليو شافوا لنا بان حنايا ولا عندنا اكبر ميناء ديال افريقيا، ولا في البحر المتوسط، من اكبر ميناء في البحر المتوسط. بغاو حتى هما يديروا لنا المنافسه بميناء شرشل اللي كانوا بغاو يديروه في عهد بوتفليقه، ودابا باغيين يوليو عاوتاني يعيشوه. ولكن حنا الميناء ديال طنجة اول افريقيا، وعندنا واحد لابوزيسيون جيو استراتيجيك اللي احسن من ديالكم. حنا رحنا جايين في كيسميتو في المضيق ديال جبل طارق. كنعطيو عندنا الاتجاه ديال اوروبا، افريقيا، امريكا اللاتينيه. المهم عندنا واحد لابوزيسيون اللي ما عندكمش نتوما. وكذلك حنا بدينا، حنا ماشي غير اشاعات، حنا بدينا كنبنيو في ناظور وست ماد. كاع داكشي اللي شاط على طنجة غادي نعمروه في الناظور، باش ما نخليوكم والو، نخليوكم غير ليميات، غير الفتات وما تجبروهمش معانا واخا. وكنشوفوا واحد القضيه اخرى، بان القطار، المغرب عنده اسرع قطار في افريقيا، واول دوله اللي عندها هذا القطار هذا في افريقيا، فهمتوني؟ ايوا حتى ما قديتوش عليه البراق المغربي. وحنا البراق المغربي كي قلتها في واحد الحلقه اللي فاتت غادي يكون في جميع انحاء المملكه المغربيه. قلت لكم غادي يوصل حتى لوجده ويدير دوميتور وما طلعوش فيه حتى حدا دم بالله. وكذلك ما تلحقوناش كذلك حتى في قمر الصناعي. رحنا درنا جوج، محمد 6 او محمد 6 بي، اللي هما من اقوى قمر اصطناعي ديال العسكر، ديال التجسس ديال المخابرات. المهم وهذا حاجه ما قديتوش عليها. المهم فهمتوني؟ وتعياو ما ديروا الصراع وداك النفاق ديالكم وكل شيء ديالكم. المهم المغرب يبقى دائما بزاف عليكم، وكذلك الراية المغربية تبقى دائما تفرفر فوق الصحراء المغربية. تمنظروا مع راسكم هذه العيون، العيون راهي احسن من الجزائر العاصمة، مبنية لحقها وطريقها. الجزائر وما عندهاش هادشي اللي كاين تما، هاد البيئة وهاد البنية التحتية وداكشي اللي كاين في العيون ما كاينش حتى في الجزائر العاصمة. يلا شكرا اخوتي على المتابعة ديالكم، على المشاركة ديالكم، الله يحفظكم، والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله.